هلا بيك، هلا عمو. عمو، اروح اغسل كل يوم القى بتكم ماكله مالتي الاكل. جيبوا لها هسه lunch box حتى اسوي لها اكل. بتنا تاكل الاكل مالتك؟ اي. ايش ماكله بالله، ايش ماكل؟ كلت البيتزا مالتي هاي، كلت البيتزا مالتي، باش بقت لي؟ ايه. هنا أنا برتقال وتفاح. اكلته؟ اي. غير صديقتك هي. عمو، ما يخالف صديقتي، صحيح هي صديقتي، بس انا ما يخالف تاكل وياي، خليها تاكل وياي، بس هي من اروح انا اغسل وارجع القاها ماكله الاكل كله ولا بقيت لي. ماكله الاكل كله؟ اي. سودة عليها. هسه ما يخالف، انا اعطيكم فلوس، بس روحوا جيبوها، خلصوها مني. عمو، شنو تعيرينا جاي؟ شنو تعيرينا عمو؟ عمو، كان شنو ظلان ميتة من الجوع بس تاكله كله. عمو، بعد ما نخليها تاكل، يلا بعد ما نخليها تاكل ولا نخليها توصل لهذا مالتك ابد. مو صوتك صوت، انا اريد اخليها تاكل وياي، بعد لو طق راسها بالحاد ما اخليها تاكل وياي. هي صارت.